السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب ارحمهما كما ربياني صغيرة. ان شاء الله النهاردة هنتعلم مع بعض ازاي نرسم الكورساج. طبعا احنا خدنا المحاضرة اللي فاتت المقاسات، طريقة اخذ المقاسات بطريقة مظبوطة. طيب اول حاجة خدناها حاجة اسمها المقاس، بعد كده عرض الكتف، طول الخلف، طول الامام، دوران الصدر، دوران الوسط، وحاجة كمان معانا عمق الابط، وكمان حاجة ما قلناهاش اسمها البراح. طيب هنتكلم في البراح. عايزه اتكلم في البراح. اول حاجه البراح ده يعني ايه؟ انا لما باجي برسم الكورساج او باخد المقاسات من على العميل اللي عندي، باخدها ازاي؟ باخدها بالظبط، باخد المقاسات بالظبط زي ما قلنا، لا فيه سنتي زياده ولا سنتي ناقص. طيب اذا انا عايزه لما باجي اعمل الكورساج بضيف براحات علشان لما تلبس الهدوم تكون مرتاحه فيها، ويكون فيها ايه؟ سنه هوا كده تعرف تتحرك فيها. ده حاجه عندنا بنسميها البراح. طيب نيجي بقى نفصل كل نقطه وازاي هنبدا ان احنا نقسم المقاسات اللي معانا. اول حاجه عايزاكم تعرفوها ان الدورانات بس هي اللي بتتقسم، اما الاطوال ما بتتقسمش. يعني اي دوران عندي في الجسم انا هقسمه، اما الطول ما بيتقسمش. طيب نيجي عند المقاس. عندي المقاس اللي معايا النهارده هو 96 عرض الكتف. نكتب المقاسات مع بعض عشان نركز في المحاضره. المقاس 96، عرض الكتف 40، طول الخلف 40، طول الامام 42، دوران الصدر 100، دوران الوسط 86، البراح 8 سنتي. طيب احنا قلنا احنا جبنا الامام منين؟ قلنا الامام بيساوي طول الخلف زائد 2 سنتي. وعندنا حاجة كمان اسمها عمق الابط، برضو اتكلمنا فيها لما جينا ناخد المقاسات. قلنا ان عمق الابط ده بيساوي نص طول الخلف زائد 2 سنتي براح. طيب تعالوا ما ناخد المقاس عشان هنتكلم فيه كام نقطة. اول حاجة المقاس معايا 96. المقاس ده انا باخده بعد ما خدته من على العميل اللي معايا، بقسمه على 2، بقسم المقاس ده على 2. طيب طلع الناتج بتاعه عدد زوجي؟ الحمد لله. ما طلعش برضو عدد زوجي؟ برضو الحمد لله. يعني ايه؟ طلع عدد زوجي فانا هاخده زي ما هو. طب لو طلع عدد فردي، يعني مثلا زي ايه؟ او فيه كسور، ولنفترض مثلا المقاس معايا طلع 63 مثلا، فهاجي اقسمه على 2 هيبقى 31.5. انا مش عايزة كسور، هنا في نص وفي عدد فردي، لا انا مش عايزاه. يعني لو طلع 31 انا مش عايزة 31، انا يا اما عايزاه 30 يا اما 32. طب انزل تحت ولا اطلع فوق؟ لا انا هزود افضل من اني انقص. ليه؟ لما يكون حاجة فيها زيادة هعرف انقص منها، اما لو ناقصة سنتي وطلعت ضيقة على العميلة اللي معايا فاذا هي هتكون متضررة والحاجة باظت. فخلينا في الزيادة دايما. يعني مثلا طلع المقاس معانا 31، لا انا هزوده اخليه 32 يبقى عدد زوجي. لو في كسور نفس الكلام، انا لا عايزة كسور ولا عايزة اعداد فردية، اهم حاجة ان المقاس معايا يطلع عدد زوجي. طيب دي اول نقطة. طيب نيجي بعد كده عندنا عرض الكتف. عرض الكتف بنقسمه على 2، يعني هو معايا هنا 40 هخليه 20، نص عرض الكتف. طيب طول الخلف زي ما قلنا الاطوال ما بتتقسمش زي ما هو، طول الامام برضو زي ما هو. نيجي عند دوران الصدر، قلنا الدورانات بتتقسم. دوران الصدر عشان ارسم الكورساج محتاجة ان انا اقسمه مرتين، مرة هقسمه على 2 ومرة هقسمه على 4. يعني ايه الكلام ده؟ يعني دوران الصدر اللي معايا زي ما قلنا 100 هقسمه على 2 هيديني 50 زائد النص البراح. قلنا البراح 8 سنتي، يبقى نص البراح 4 سنتي، يبقى عندنا نص دوران الصدر 4 سنتي. طيب ربع دوران الصدر زائد ربع البراح هيساوي عندي كام؟ أنا لما أقسم 100 على 4 إذا عندي 25 ربع الصدر. طيب وكمان 2 سنتي ربع البراح، لأن احنا لما قسمنا 8 على 2 ادانا 2 سنتي، يبقى عندنا كده 27 سنتي اللي هو ربع دوران الصدر زائد ربع البراح. نيجي عند دوران الوسط، معايا هنا 86 هقسمه على 4 زائد ربع البراح اللي هو 2 سنتي هيدينا 23.5. تمام، دي المقاسات اللي انا عايزاها معايا. وقلنا عمق الابط زي ما اتفقنا ان هو نص الخلف زائد 2 سنتي. عندنا نص الخلف كام؟ الخلف معايا 40، اذا نصه 20 زائد 2 سنتي يبقى 22، ده عمق الابط. طيب نبدأ نرسم مع بعض. طب انا هرسم ازاي؟ اول حاجة ان انا هعملها محتاجة ان انا ارسم مستطيل. المستطيل ده عرضه قد ايه وطوله قد ايه؟ عرض المستطيل نص دوران الصدر زائد نص البراح، نص دوران الصدر زائد نص البراح، نص
دوران الصدر زائد نص البراح. قلنا نص دوران الصدر معانا كام؟ 50 زائد نص البراح اللي هو 8 4 سنتي. إذا نص دوران الصدر زائد نص البراح معايا 54 سنتي اللي هو إيه؟ عرض المستطيل اللي معايا. طيب الطول بتاعنا، قلنا الطول بتاع الظهر 40، هو ده الطول اللي أنا باخده في المستطيل اللي معايا. يعني أنا دلوقتي عايزة أرسم مستطيل عرضه نص دوران الصدر زائد نص البراح، والطول بتاعه طول الظهر أو طول الخلف اللي هو معايا كام؟ 40 سنتي. طيب عايزة أرسمه بقى بطريقة مظبوطة. بنحتاج مثلث أرسطو زي ما احنا شايفين. لما باجي بستخدم مثلث أرسطو، قلنا برضو في المحاضرة العمل اللي كانت معانا ان احنا لما نيجي نستخدم مثلث أرسطو انا بستخدمه علشان اظبط الزوايا اللي معايا، محتاجاه عشان اظبط الزوايا لان ده اكتر حاجة مظبوطة معانا. طيب بسم الله، اول حاجة هعملها ان انا هظبط الزوايا اللي معايا. انا حطيت المثلث وهبدأ ان انا اظبط الزوايا، وبعد كده هبدأ ان انا ايه؟ اقيس. طيب انا محتاجة معايا قد ايه؟ زي ما قلنا الطول محتاجين 40 سنتي اللي هو طول الخلف. هجيب المسطرة بتاعتي اللي معايا دي اللي هي 50 سنتي، وابدأ اخد، هقف على نفس الخط، اشوف الخط بتاعي بادئ منين وابدأ امشي معاه بطريقة مظبوطة. يعني هنا المسطرة تكون مظبوطة مع الخط اللي معايا بحيث يجيب الطول مظبوط وما يكونش لا داخل لا جوه ولا بره. كده 40 سنتي. طيب ومن هنا قلنا انا محتاجة 54 سنتي اللي هي نص دوران الصدر زائد نص البراح، وابدأ ان انا اكمل الخط بتاعي. طيب المسطرة هنا جايبة معايا 50 سنتي، على نفس المستوى هكمل 5 سنتي. طيب انا هقوم رايحة جايبة المسطرة بقى في الاول وزقها في الاول خالص كده وعاملة ال5 سنتي، لا، انا عايزة المسطرة تكون بنفس الاستقامة اللي كان عليها الخط كده بالظبط، وبعدين اكمل ال5 سنتي بتوعي. اظبط المسطرة بتاعتي واكمل ال5 سنتي بتوعي. تمام، يبقى احنا كده معانا ده الضلع ده 54 سنتي والضلع ده 40 سنتي. طيب عايزة بقى اظبط الزاوية من هنا كمان عشان المستطيل بتاعي يطلع مظبوط. باجي اقف كده بالشكل ده بمثلث ارسطو مع الخط مظبوط بالظبط، وابدأ اخد الزاوية دي بحيث المستطيل يبدأ يطلع مظبوط. وبرضو نفس اللي عملته هناك هعمله هنا، واجيب ال40 سنتي اللي هم طول الخلف. بالشكل ده. ونفس الكلام تحت، بظبط الزاوية اللي تحت برضو بظبطها بالشكل ده. وهنا كمان بظبط الزاوية هنا بمثلث أرسطو عشان تطلع معايا مظبوطة. والحتة الصغنطوطة دي أنا هوصلها بالشكل ده. تمام، يبقى احنا كده عندنا عرض المستطيل 54 سنتي والطول بتاعه 40 سنتي. تمام، حلو قوي لحد هنا. نيجي بقى عند حاجة تانية. عايزين دلوقتي نبدأ نرسم الخلف. هنعمل ايه؟ هنرسم الخلف. اول حاجة عايزة اعملها ان انا هاخد
عايزة اخد عمق الرقبة الخلفية، الحتة اللي في النص اللي احنا بننزلها من ورا، اللي هو الدوران بتاع الرقبة الخلفية. انا هنا بشتغل على الربع، هاخد ربع الامام، ربع الخلف وربع الامام. طيب انا عايز علشان اجي اعمل ربع الرقبة الخلفية بشتغل على ايه؟ بجيب المقاس. احنا قلنا المقاس معانا كام؟ المقاس معانا 48. تمام. باجي اقسمه على 24 زائد 2/10. طيب هيدينا كام الناتج؟ هيدينا كام لما اقسم 24 على 48 على 24؟ هيدينا 2 زائد 2/10، هيبقى 2.2. يبقى اذا عندي ده نزول الرقبة الخلفية. طيب عايزة اتساع الرقبة، هجيبه منين؟ برضو عندي من المقاس 48 على 6 هيساوي 8 سنتي. طيب نبدأ نشتغل. هجيب المثلث معايا وابدا ان انا اظبط الزاويه بتاعتي. انا ظبطاه على الخط، تمام، وظبطه كمان الخط اللي في المنتصف اللي هنا انا حطاه على الصفر، ظبطه الخط بتاعه مع الخط اللي ماشي فوق. تمام. حطيته على الصفر وابدا اخد 2 سنتي و2/10 اهو. يبقى انا عايزه 2 سنتي و2/10، ادي ال2 وادي ال2/10. تمام. طيب الاول هنحدد ونقول هنسمي النقاط دي، النقطة دي هسميها ايه؟ تمام. وعندي النقطة الجديدة اللي انا اخدتها دي هسميها بي. طيب بعد ما خدت النقطة دي، لما انا قسمت 48 اللي هم المقاس على 24 زائد 2/10 اداني 2.2، وده نزلتهم هنا. بعد كده خدت 48 اللي هو المقاس قسمته على 6 اداني 8 سنتي. تمام. هبدأ اخد من عند الايه كده من فوق واخد 8 سنتي بتوعي. تمام. والنقطة دي انا هسميها جي. انا دلوقتي محتاجة اوصل النقطة بي بالنقطة جي. هعمل ايه؟ هاجي باصغر كيرف عندي في مجموعة المساطر او مجموعة الكيرفات اللي احنا جبناها، باجي باصغر كيرف وببدأ اخد الدوران ده. طب انا مش عارفة احدد، ساعات بعمله كده بيجي العمق بتاعها كبير. تعالي كده بصي عندي على الرسمتين دول وحددي ما بينهم وحطي الكيرف بتاعك بالشكل ده وابدأي علمي. بس دي اول نقطة. بعد كده معانا نقطة على نفس الخط بتاع ال A وال B هنا، ده أساسي. بقف برضو من فوق من عند ال A وبنزل 4.5 سنتي، ده اسمه نزول الكتف أو ميل الكتف من ال A لل B1. هنا النقطة دي هسميها B1، دي 4.5 سنتي. يبقى أنا حددت هنا ايه؟ 4.5 سنتي. ده أساسي في كل المقاسات. في نقطة جديدة عندي اسمها هناخدها من البي 1 لل 1. طب هاخدها ازاي دي؟ أنا عايزة نص عرض الكتف. هاخد من البي 1 لل 1 نص عرض الكتف. طب عشان اظبطها هعمل ايه؟ احنا قلنا احنا معانا فوق هنا 4.5 سنتي، احنا نازلين 4.5 سنتي صح؟ هبدأ اظبط المسطرة اللي معايا. انا عندي المسطرة مترقمة ارقام، ادي 1 2 3 4. هاجي عند نص الاربعة، النص بتاع اللي بعد 4 يعني 4.5، واحطه على الخط اللي معايا واعمل حساب لسن القلم. سن القلم هنا بيزق معايا المسطرة شوية او المثلث شوية، اعمل حسابه. انا واخدة النقطة دي مظبوطة، اذا هطلع فوق وابدا اظبط المسطره بتاعتي من فوق زي من الاول زي من الاخر على الرقم اللي هي واقفه عليه، وابدا اخد معايا قد ايه؟ قلنا نص عرض الكتف. انا نص عرض الكتف معايا قد ايه؟ قلنا عرض الكتف معانا 40، يبقى نص عرض الكتف 20. وقفت انا عند 15 وعديت رحت لحد 5، اذا معايا قد ايه؟
نص عرض الكتف اللي هو 20 سنتي. هنسمي النقطة دي L1. النقطة دي هنسميها L1. عندنا نقطة جديدة في نفس الخط ده عايزين نسميها C. تمام. طب السي دي هنجيبها ازاي؟ اللي هي عمق الإبط. اتفقنا وقلنا عمق الإبط ده بيساوي قد ايه؟ بيساوي نص طول الخلف زائد 2 سنتي. الخلف معانا 40، اذا نصه 20 زائد 2 سنتي يبقى 22. هظبط المثلث اللي معايا نفس الكلام كده وأقف عند 22. النقطة دي هنسميها سي، وهروح نفس الكلام الناحية التانية وهعمل نفس الخطوة. هاخد 22 سنتي بالظبط. هنزل هنا نص طول الظهر زائد 2 سنتي زي ما عملت الناحية التانية بالظبط، وهبدأ أوصل النقطة دي. طيب المسطرة معايا ولنفترض قصيرة، هظبطها ازاي؟ هاجي اخد الزاوية دي كده، انا ظابطة على نفس الخط اللي معايا بالشكل ده، وهروح الناحية التانية نفس الكلام وهظبط الزاوية بتاعة المثلث اللي معايا وابدأ ان انا اوصلهم ببعض بالشكل ده. تمام. على الخط ده بقى مش سي، احنا سمينا النقطة دي سي، ونفس الكلام هسمي النقطة دي سي. طيب النقطة دي عندي اسمها ايه؟ عندي نفس الكلام النقطة دي اسمها ايه؟ النقطة دي اسمها دي، دي كمان اسمها دي. تمام. طيب انا عايزة نقطة جديدة هتبقى على الخط السي ده اسمها سي 1. السي 1 دي اللي هي ايه؟ ربع دوران الصدر زائد ربع البراح. احنا قلنا ربع دوران الصدر زائد ربع البراح يساوي 27 سنتي. قلنا ربع دوران الصدر زائد ربع البراح بيساوي كام؟ 27 سنتي. النقطة دي هنيجي واكتب عليها C1. تمام. طيب نفس اللي انا عملته هنا هعمله هنا، هاخد ربع دوران الصدر زائد ربع البراح واحطه هنا، هتطلع معايا نفس العلامة اللي انا معلماها. هيبقى نفس العلامة اللي انا معلماها وهكتب عليها C2. يبقى انا معايا C للسي 1 هي نفسها مش C للسي 2. وهاجي على الخط بتاع دي برضو عايزة اخد نقطة جديدة اسمها دي 1 ودي 2. دي ده خط ايه؟ ده خط الوسط. انا قلت معايا ربع دوران الوسط زائد ربع البراح بيساوي 23.5. هاخد هنا 23.5 النقطة دي وهسميها دي 1. هاجي معايا من الناحية التانية من عند الدي وهاخد نفس المسافة اللي هي 23.5 زي اللي هي ربع دوران الوسط زائد ربع البراح. يبقى دي عندنا اسمها دي 2. طيب هنبدأ نجيب معانا الكيرف التاني. اول حاجة استخدمناها فوق اللي هي اصغر كيرف. تمام. هنا بقى هستخدم الكيرف اللي بعده على طول اللي هو بالشكل ده. هجيبه بالشكل ده من فوق وابدأ اوصل العلامة دي بالعلامة دي C1 بالدي 1 بالشكل ده، وهنا هقوم رايحة قلباها بالشكل ده برضو واوصل السي 2 بالدي 2 بالشكل ده. تمام كده احنا خلصنا الجزئية اللي تحت. نطلع فوق بقى على الخط بتاع ال A لل A ده، وعايزة اخد نقطة جديدة اسمها H. ال H
من ال A لل H نص عرض الكتف ناقص 1 سنتي. نص عرض الكتف ناقص 1 سنتي اللي هو كام؟ احنا قلنا عرض الكتف معانا 20، اذا نص عرض الكتف ناقص 1 سنتي يبقى 19 سنتي. وهبدأ اخد خط عمودي من ال H، قلنا النقطة دي هنسميها H، وننزل على I. تمام؟ خط عمودي. هظبط المثلث بتاعي بالشكل ده وابدأ اخد الخط اللي معايا وهسميه I. تمام؟ وهبدأ اوصل النقطة G بالنقطة L1. النقطة G ب L1 بالشكل ده. هاجي تحت هنا عايزة اجيب نقطة جديدة اسمها M. النقطة M من ال I لل M 5 سنتي، وهاجي عند النقطة M وهدخل جوه، هظبط المثلث بتاعي وادخل 1 سنتي بالشكل ده، واجيب الكيرف اللي معايا، الكيرف ده، وعايزة اوصل النقطة دي بدي بدي بدي. هعمل ايه؟ انا مش عارفة اظبطها. طب انا اول حاجة همسكه ازاي؟ الكيرف ده عامل زي حرف ال L، يعني ما امسكوش كده، انا لسه الناحية دي اللي هي ناحية الخلف همسكه بالشكل ده اللي هو عامل زي حرف ال L. تمام؟ واجيبه بالشكل ده. طب انا مش عارفة اظبط دي مع دي مع دي، هفضل احرك فيه في الكيرف ده لحد ما اظبط كل النقاط دي مع بعضيها بالشكل ده، وابدأ ان انا اوصلها. كده احنا خلصنا الخلف. كده الجزء الربع بتاع الخلف احنا خلصناه. تمام؟ نيجي بقى عند ربع الامام. قلنا ان الامام بيساوي طول الخلف زائد 2 سنتي. طب فين هنا؟ ده هنا 40 وهنا 40، اذا احنا محتاجين نزود 2 سنتي. هجيب المثلث بتاعي واظبط الزاوية بتاعتي برضو على الخط، وهنا الصفر ماشي على الخط اللي معايا فوق، وابدأ اخد 2 سنتي بالظبط، وهسمي النقطة دي A1. النقطة دي اسمها ايه؟ اللي فوق دي اسمها A1. تمام؟ اذا بقى معايا من A1 للD ده طول الامام. من A1 للD، من A1 للD ده اسمه طول الامام اللي هو 42 سنتي. طيب النقطة اللي بعد كده عايزة اخد سقوط الرقبة الامامية او الحردة بتاعة الرقبة الامامية. هنزلها ازاي؟ طب انا هجيب مقاسها منين؟ المقاس بتاعها هجيبه من سدس المقاس. لما قسمنا 48 على 6 ادانا كام؟ ادانا 8 سنتي، صح؟ انا عايزة سدس المقاس زائد 1 سنتي، اذا دي هتبقى كام؟ 9 سنتي. يبقى عندي النقطة دي من A1 ل B، النقطة دي هنسميها B 9 سنتي. يبقى من A1 لل B ده فتحة الرقبة الأمامية، وهي بنجيبها منين؟ بنجيبها من المقاس، بنقسم المقاس على 6 زائد 1 سنتي، يبقى هنا دي طلعت معايا 9 سنتي. بعد كده عايزة اخد اتساع الرقبة الأمامية هو نفسه اتساع الرقبة الخلفية من ال A لل G. تمام؟ ال A لل G اخدنا قد ايه؟ 8، اللي هو 48 على 6 بيساوي 8 سنتي. هاخد هنا 8 سنتي. طيب هاخدهم ازاي؟ برضو مش احنا قلنا احنا بنطلع فوق 2 سنتي؟ هظبط المثلث بتاعي على ال 2 سنتي وابدأ اخد ال 8 سنتي فوق.
تمام. ودي هنسميها زي ما قلنا هناك A و G، من A1 للG. النقطة دي برضو هنسميها G. تمام. وبعد كده عايزة اقفل المستطيل اللي طلع معايا ده. هعمل ايه؟ هاخد الزاوية دي بالشكل ده. تمام. وهنزل برضو فوق اهو، هنزل اقفل الزاوية دي بالشكل ده. اذا هو اتقفل معايا كده، وهسمي النقطة دي زد. تمام. بعد كده النقطة اللي بعد كده ايه؟ انا عايزة اخد الدوران اللي هنا. يعني انا طلع معايا كده مستطيل بالشكل ده، كل واحد بقى هياخد الدوران على مزاجه. ممكن واحدة تعمله كده، وواحدة تعمله كده، وواحدة تعمله كده. تمام. لا، انا عايزة الدوران بتاع الفتحة الامامية يكون مظبوط. طب هعمل ايه؟ هاجي هنا من A للزد واثبت المسطرة بتاعتي، واخد سدس المقاس زائد نص سنتي. احنا قلنا سدس المقاس اللي هو 48 على 6 بيساوي 8. 8 زائد نص سنتي يبقى 8 ونص، واحط نقطة. تمام. واجيب الكيرف الصغير اللي معايا بالشكل ده، وابدا اوصل النقطة G بالنقطة الجديدة اللي معانا دي بالنقطة B. تمام. ودي هنسميها B1 عشان ما نتلخبطش. هبدأ اوصلهم كده التلاتة مع بعض بالشكل ده. اذا بقت دي معايا فتحة الرقبة الامامية، ربع فتحة الرقبة. تمام. ده الربع الامامي. حلو كده. انا عايزه اعمل نقطه جديده من A1 للH. عايزه اعمل نقطه جديده هنا اسمها H، اللي هي زي دي بالظبط. لما جينا خدنا هنا، خدنا نص عرض الكتف ناقص 1 سنتي، ده في الخلف. في الامام بناخد نص عرض الكتف ناقص 2 سنتي. يعني نص عرض الكتف، نص عرض الكتف معانا بيساوي 20، هننقص منه 2 سنتي هيبقى 18 سنتي. هيبقى نص عرض الكتف معانا 18 سنتي. طب هظبطهم ازاي؟ زي ما قلنا احنا طالعين فوق 2 سنتي، هظبط المسطره بتاعتي على الخط، ومن هنا نفس الكلام، المسطره مظبوطه معايا مع الخط اللي هنا، وابدا اخد 18 سنتي. طيب من 18 سنتي دول انا هنزل بخط عمودي. احنا قلنا دي برضو اسمها اتش. هنزل بخط عمودي على خط السي للسي 2، من السي للسي 2. تمام. طيب وصلوا لحد تحت، وهسمي ده اي برضو نفس الكلام. هاجي هنا، انا لما جيت اخدت نزول الكتف هنا خدته 4 سنتي ونص. انا عايزه اخد هنا، هاخد قد ايه؟ انا طلعت فوق 2 سنتي، اذا هزود على 4 سنتي ونص دول 2 سنتي، اذا النزول هنا هيبقى 6 سنتي ونص النقطة دي. وهطلع بخط عشوائي 2 سنتي 3 سنتي زي ما انت عايزة، هتطلعي بخط عشوائي كده. تمام. ايا كان الخط اللي انت عايزاه. واجي هنا اقيس، اشوف الكتف ده طلع معايا كام بالملي. بالملي. يعني انا من الجي لل1 اشوفه طلع كام سنتي بالظبط. يعني هنا طلع معايا 12 ونص بالظبط. باجي هنا من الجي واثبت المسطرة بتاعتي، واخد على الخط ده 12 سنتي ونص بالظبط. تمام. وباجي بعد كده هنا باخد 5 سنتي على الخط الاتش للاي، باخد 5 سنتي، ومن 5 سنتي بطلع سنتي لبره لجوه. نفس الكلام كده، نفس اللي احنا عملناه هنا. وهبدأ اوصل النقاط دي ببعضيها. هفضل الف في الكيرف بتاعي لحد ما يظبطهم مع بعض بالشكل ده.
اذا ده بقى معايا ربع الخلف وربع الامام، وبكده احنا رسمنا الكورساج بطريقة بسيطة وسهلة جدا. اتمنى اكون اتوفقت في الشرح النهاردة. ربنا ييسر اموركم وامري ويصلح احوالكم وحالي. مع الف سلامة.